السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله، وسؤال أولمبيات الرياضيات، وهذا السؤال من ألمانيا. أوجد قيمة x في المعادلة التالية: x تربيع ناقص x تكعيب بتساوي 80. المطلوب إيجاد قيمة x. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات. وطبعا هذه مسألة معادلات، موجود قائمة أخرى لشروحات ومسائل المعادلات بشكل كبير جدا، يفيد كتير جدا من طلابنا. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر هنبتدي إن احنا ندخل ال80 دي جوه، وتكون الصورة التالية للمعادلة. هتكون معانا x تربيع ناقص x تكعيب سالب 80 بتساوي الصفر. طيب هنا ال80 دي هنبتدي نقسمها لعددين. ازاي عددين؟ يعني انت عندك هنا x تربيع سالب x تكعيب اهي، عندك بقى سالب ال80 دي هنخليها لسالب 16 وسالب 64. واحد هيقول لي طب اشمعنى العددين دول تحديدا؟ لان ال 16 لو لاحظت هنا 4 تربيع، ده هتبقى مع التربيع، وهنا ال64 مع التكعيب هتكون هنا، فبالتالي ال80 قسمناها لعددين، واحدة تمشي مع التربيع والتانية تمشي مع التكعيب. فهتكون الصورة برضو معانا بالشكل ده. ادي الاكس تربيع سالب الاكس تكعيب او ناقص اكس تكعيب، هنا ناقص الأربعة دي أس كام؟ 2 تربيع اهي، ناقص 4 أس كام؟ 3 اللي هي تكعيب، بتساوي هنا ايه؟ الصفر. فبالتالي زي ما اتفقنا ادي الاكس تربيع سالب 4 هنا تربيع، الاتنين دول مع بعض بين قوسين. هنا بعد كده عندك اشارة سالبة طبعا، الاكس ايه؟ تكعيب اهي، سالب كام؟ سالب 4 تكعيب، دي بتساوي الصفر. طيب هنا القوس الاول مفيش فيه اي مشكلة اهو، اكس تربيع سالب او ناقص 4 تربيع. خلي بالك بقى من الخطوة دي، هنا هتكون معاك الاشارة سالبة مفيش اي مشكلة. جميل. طيب عندك هنا بعد كده ايه؟ الاكس تكعيب اهي، سالب في سالب تبقى ايه؟ موجب، يعني هنا موجب 4 تكعيب، دي بتساوي ايه؟ هنا الصفر. والجزء ده عبارة عن فرق بين مربعين، فهيكون بالصورة التالية: ال A تربيع ناقص ال B تربيع، ده بيساوي هنا A زائد ال B مضروب في A سالب ال B. وعلى الجانب الآخر هيكون معانا برضو هنا ده عبارة عن ال A تكعيب زائد ال B تكعيب، ده بتساوي هنا A زائد ال B مضروب في A تربيع ناقص A B زائد B تربيع. نبتدي نتعامل هنا، هيكون معانا ال هنا A زائد B، يعني الأول زائد التاني اللي هو ال X زائد الأربعة، هنا مضروب في ال X سالب الأربعة. بعد كده في إشارة سالبة تنزل اهي الإشارة السالبة زي ما هي عندك. بعد كده الأول زائد التاني الإكس زائد الأربعة مضروب فيه عندك الأول تربيع اللي هو إكس تربيع سالب الأول في التاني اللي هو 4x، هتكون 4x زائد التاني تربيع اللي هي ال16، يعني 4 تربيع بتكون معاك ال16. كل ده بيساوي طبعا ايه؟ هنا الصفر. هتلاحظ هنا عندك الاكس زائد 4 وهنا الاكس زائد 4، ما تاخدها عامل مشترك. فهيكون معانا الاكس زائد 4 دي عامل ايه؟ مشترك. يبقى هنا الباقي هيكون معانا اكس سالب 4
وهنا طبعا واحد في الكلام ده، فطبعا ايه بيعطي نفس الأعداد الموجودة هنا، فهيكون معانا سالب اهي، سالب ايه هنا اكس تربيع سالب 4 اكس زائد ال16، كل ده بيساوي طبعا هنا الصفر. يبقى يكون معانا هنا اكس زائد ال4 اهي. هنا عندك قبلك ايه اكس سالب 4 سالب اكس تربيع اهي، سالب اكس تربيع سالب في سالب هنا هيكون موجب 4 اكس، وسالب في موجب برضو هيكون بسالب ال16 اهي، ده بيساوي ايه؟ يساوي هنا الصفر. وبالتالي هنا اكس زائد ال4 اهي. طب هنا هناخد نخلي بقى الاكس تربيع دي تيجي في الاول، يبقى سالب اكس تربيع، وهنا اكس ومعانا 4 اكس يبقى موجب 5 اكس، موجب 5 اكس. وعندك سالب 4 وعندك سالب 16 يبقى سالب 20، دي بتساوي هنا الصفر. فبيكون معانا هنا اكس زائد 4 بتساوي الصفر، يبقى هنا الاكس بتساوي سالب كام؟ سالب 4. معايا اكس هنا بسالب 4. طب وعلى الجانب الآخر هنا هنلاقي إن سالب اكس تربيع زائد 5 اكس سالب 20، دي بتساوي هنا الصفر. طيب عندك في سالب في الأول هنا، طب ما تيجي تقسم على سالب ايه 1، فبالتالي هتكون دي اكس تربيع سالب، هتكون دي بقى دي كانت موجب هتبقى بالسالب سالب 5 اكس، وهنا برضو دي كانت سالب يبقى هتبقى ايه موجب 20، دي بتساوي ايه هنا الصفر. وهنا طبعا الجزء ده هنشتغل هنا بالقانون العام، هنا هيكون معانا الاكس بتساوي، هنا ناخد شرطة كسر ونكتب هنا فوق في البسط سالب بي موجب او سالب، ونعمل علامة الجذر التربيعي لبي تربيع سالب 4 سي على 2 A. يعني هنا الاكس هتساوي هنا السالب ننزلها زي ما هي، البي اللي هي البي اللي هي دي اهي، البي اللي هي 5 هنا، بس دي بالسالب زي ما هنا سالب 5، لأن هنا موجودة بسالب 5، السالب الخارجية دي زي ما هي ملناش علاقة بيها. طيب يبقى هنا موجب أو سالب أهي، موجب أو سالب، نعمل علامة الجذر التربيعي بي تربيع اللي هي سالب 5 تربيع اهي، سالب 5 تربيع سالب 4 مضروبة في كام؟ مضروبة في الايه اللي هي 1 مضروبة في السي اللي هي 20 على كام؟ 2 في الايه بواحد في 1. طيب هنا الاكس دي هتساوي كام؟ سالب في سالب بموجب، يبقى هيكون هنا 5 موجب أو سالب، موجب أو سالب إيه؟ نعمل علامة الجذر التربيعي لمين؟ لهنا دي هتكون قيمتها 25 أهي، 25. هنا نضرب بقى، هيكون العدد ده بالسالب لأن سالب في موجب في موجب، يبقى دي معاك سالب 4 في 20 على طول ب80، يبقى هنا سالب 80 أهي، على 2 في 1 طبعا ب2. يعني اذا هنا الاكس هتساوي، الاكس هنا هتساوي، ناخد شرطة الكسر بتاعتنا 5 موجب او سالب جذر كام؟ ال25 ناقص ال80 يعني سالب 55 على طبعا الاتنين. يعني هنا الاكس هتساوي 5 موجب او سالب جذر الخمسة سالب 55 على كام؟ على الاتنين. يعني ممكن هنا نقول ايه، نخليها بقى بالموجب يبقى 55 اي على الاتنين. يبقى اذا مجموعة الحل بتاعتنا هتكون كالتالي، الاكس بسالب 4 دي معانا، واكس تاني بكام؟ واكس هنا تاني هتكون يعني دي اكس 1، وهنا في اكس 2 هتساوي معانا كام؟ شرطة الكسر اهي، 5 موجب هنا 55 اي على الاتنين، والاكس التالتة بتساوي 5 سالب 55
I على الاتنين. وهذه هي الحلول. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.